السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. راهب أبو غضب ويا الباب 37 الجزء الثاني. لابا ارتبكت من تصرفاته، قلت له ارتباك شو تريد؟ همام سلامتك. لابا ابتعد، أريد أطلع. بدأت أعبر، جابني من إيدي رجعني لمكاني. همام لا تخافين، بس عندي كلمتين وياك. يابه اسمعينهن مني وحطيهن براسك. مالي غرض بيج، لا أنا ولا ابن عمك ولا ابن خالك ولا زلمتك حتى احاسبك، بس بديت انبهك على شي. اولا انتي مطلقة وعيب تجيك الحكاية بسبب لبسك. جاية للجامعة حاصرة روحك حصر، والشباب عيونهم يتفحصوك تفحص. اعتبريها نصيحة مني. ادري راح تقولين ايش عليك وش دخلك. راح اقلك شالتني الغيرة عليك، لان زلمة تربات مضايف ودواوين، وبوياي بوابة عرب. أشوفها عيب حق المرة جاية للجامعة بهيجي لبس، وفوق كل شي مطلقة، والناس حاطة عينها عليها ألف علامة استفهام، وسمعتها ما صار لك سنة من اتزوجتي. أنا من جاي أحكي وياك بهالأسلوب، ما عندي عداوة وياك، بس حبيت أنصحك لا أكثر ولا أقل. لا وقفت الدمعة بعيني، جسمي يرجف من العصبية، كلامه مستفز. قلت له كملت كلامك، لا عاد اسمعني لين اجا دوري. أولا مثل ما قلت، لا أخوي ولا أبوي أنت، ولا حتى زوجي، حتى تحاسبني وغيرتك خليها إلك. ما أسمح لك تتجاوز حدودك وياي. ولو ولو ايش لبست ممنوع تدخل شي لا يخصك ولا يعنيك. وهسه ابتعد من قدامي، لا ألم عليك الجامعة كلها والله. عفت وطلعت، دموعي تجري منين ألقاها. قدرت أتخطى مرحلة طلاقي، وحاول أتأقلم ويا وضعي الجديد. ما صدقت تغير نفسيتي، كانت مدمرة. النوب اجا هذا يكملها. طلعت صعدت بالخط ودموعي تجري. البنات يبوا علي، درت وجهي للجامع. أدري دموعي منين طلع لي هذا. ما صدقت أرجع لحياتي الطبيعية. ما أدري ليش الله يخلي بطريقة إشباه راهب. طول الطريق دمعتي ما نشفت. ما صدقت أوصل للبيت. صعدت بوجهي غرفتي، ما أتذكرت كلامه. صرت أفورا مقهورة، تمنيت بعد أحكي حتى وقفة عند أحد. أم داني غبية. همام طول عمري وأنا بعيد كل البعد عن جنس حواء. ما يوم دق قلبي الوحدة. أتخبل من صوت المرة العالي، وأتعقد من خفيفة. لو شو تسوي ما راح أتغير نظرتي عنها. السبب كان أم صديقي الله يرحمه. كنت صف أول متوسط، وكان عندي ولد صاحبي وصديقي اسمه حسن. جبناها من الابتدائية المتوسطة سوا. طلعاتنا جياتنا كلها أنا وحسن. أمه كلش حلوة، بس استغفر الله ما أريد أشيل ذنبها. المهم حسن عنده أخت أكبر منه اسمها ميس، مخطوبة جيرانه وقايمين فاتحته، وعلى أساس أسبوعين وتتزوج ميس. أبو حسن رجال فقير على قد حاله، ومرته تململ من العيشة وتشي ضايجة من فقر رجلها. يوم وليلة طق فش انهزمت أم حسن، واخذت الذهب بتها كلها. المفروض هذا ذهب العبس مال ميس. أمها أخذته وانهزمت. السالفة ما تنضم بسبع طش، وخاصة احنا ريف تظل السالفة تنتقل بين واحد وواحد. أقول لك ولا تقول. تالي الصبح العشيرة تصبح العشيرة كلها تدري. انهزمت الأم وعافت أولادها. دمروها دمروا وراها. متى طلقت قبل عرسها بسبب سمعة أمها. وأبوها دفع كل فلوس الذهب للناس كانوا المفروض يكونون عيال بتها. أما حسن يا حسن انكسر كسرة كلش كبيرة، الدرجة صار العار يلاحقه وين ما يروح. لأن كلها عرفت أمه انهزمت ويا واحد. وبيوم رحت المدرسة صادفت وقت الامتحانات. حسن راح وياي، بس يلوب خايف واحد يسمعه حجاية. وفعلا الناس ماته طلع من الامتحان قبلي. كملت وطلعت بعد كم دقيقة، لقيت الطلاب متجمهرة. يمه هذا اللي يعايره وذاك اللي يقول له لقيت أمك وعارفهم. وطلع يركض، وأنا بغيت أتعارك. تالي طلعت أركض وراه، أخذ بايسكله وصعد. براس الشارع شفت تريلة حمل جاية علينا. حسن بدون تردد التفت لي وابتسم والدمعة بعينه. انطلق بالدراجة ظني راح يرجع للبيت، بس كانت كل ظنوني ما شفته. شوى روحه جوا التريلة. لحظات عمري ما أنساها ولا يوم راح أنساها. ابتسامته ودمعته. طفل كان بوقتها، بس انهزم من العالم وكلام الناس اللي ما تفهم. أما بعد فترة طلقت غيابي، بس فعلتها دمرت أطفالها، حتى ما حضرت فاتحتهم.
فاتحة بيتها اللي شنقت روحها، وابنها اللي فضل الموت بسببها، وبالنهاية هي تتحمل ذنبهم. اعتبرتها فقاعة لا غيبة للفاسقين، لأن مثلها جرثومة اعتبرها بالمجتمع، ومن يومها كرهت كل شي اسمه مرة، وما أحب غير أمي. تركت الجامعة لأسباب بعدين تعرفوها، ومن داومت شفت بنية لأول مرة تلفت نظري بنت متنقة لأبعد الحدود، بس كان بيناتنا فقط الواجب مالتها، وكان هالشي مبين عليها من ملامحها الذابلة. بدون قصد انطخيت بيها، ولو ابتليت على عمي. أكلتني وشربتني قوة، قمت ضحكتني عنها. يومها ما أعرف شنو صار، بس اللي أعرفه عيوني صارت تراقبها وين ما تروح. لقيت روحي أجمع معلومات عن هالدرجة بفترة قصيرة. عرفت كل شي يخصها. اتفاجأت من عرفت بيها مطلقة بداخلي. قلت أتطلقها وحدة من الاثنين. لو غبي عندها شي جمال قلت له، ومال براءة تمشي على الأرض ويطلقها. ومن شفتها بهيجي لبس دين ما ظل براسي. عقلي طار وغصب عني لقيت روحي أتخطى وأتجاوز كل حدودي وياها. ما أريد واحد يمسها بحجاية. أتعجب على روحي، ما صار شهر من شفتها وصار شغلي شاغل هي. عيوني تفتر وراها. اتعمدت أجرحها بالحكي حتى ما تجيها الحجاية من ناس تباوع على عيوب غيرها وناسية عيوبها. أحجي وأباوع بعينها العبرة خانقتها، وتكابر اللحظة لين أتدخل بشي ما يخصني. بعدها انطيني روحي ألف عذر. لعبة ثانية يوم ما داومت مالي خلق اتصلت بيا باسمه بالليل، قلت لها تعبانة راسي وجعني. فاجأتني من قالت الاسم همام سأل عني. بقلبي قلت هم إلى عين يسأل، متدخل روحه بشي ما يخصه. سديته منها. أجاني طلب صداقة على الفيس، شفته انصدمت منين عرف اسمي. بسمة بسيطة، أكيد هي ماكو أحد غيرها. شفت دز رسالة كاتب همام اجيت وجايب وياي مشيه حتى نرضيج، وأنا أدري الأصول ما ترد ناس اجيت تتمشى عليها. قريتها ما جاوبت. همام أحجيلج كلمة حتى أعرف راسي برجلي، وأقلج السبب اللي خلاني أتصرف وياك هالتصرف، وليش انتي بالذات. لا، بالبداية تراجعت بس بعد هالفضول كتني كل ظني سامع عني كلمة مو زينة بالكلية، وكلامه وياي بخصوص لبسي نصيحة لا أكثر. حتى ما أثبت حجاية مو زينة انحجت عني قدام الطلاب. كتبت له تفضل همام معدلة والله. لا شكرا، بس ممكن أعرف السبب اللي خلاك تدخل على حسابي ومنين جبته. همام أول السبب مو وقته، ما أقدر أحكي لك هسه. ومنين جبت حسابك؟ دخلت على حساب عصام، وبعدها على حساب خطيبتي. عرفتها لأن مسميتها حبيبة عصام. من دخلت على أصدقائها اكتشفت محيطها واسع، ما عندها غير عصام واثنين بنات بالأصدقاء. دخلت على وحدة ناشرة صورتها، عرفتها مو انتي، والحساب الثاني عرفتك لأن أكو صورة إلك ناشرة بيها عيونك. لا فعلا أكو صورة أنا ماخذتها، قصيت بس عيوني نشرتهم، بس ما أعرف ليش ما صدقت كلامه بخصوص الحساب. قلت له ممكن أعرف حضرتك شو تريد مني بالضبط؟ همام اعتذر عن كلامي. لا واعتذارك مرفوض همام، لأن نصيحتك اعتذار مرفوض. لا أكو أسلوب أحسن تقدر توصل بيه نصيحتك بدون ما تجرحني وأنت حتى ما تعرفني. همام اسمك لارا جلال ياسر، متزوجة من ابن عمك، واستمر زواجكم غير 7 أشهر، واتطلقتوا هم صار لكم 8 أشهر تقريبا لأسباب كلها أعرفها. ما أعتقد أكو شي يخصك ما أعرفه. لا بغيت جامدة مصدومة، منين يعرفني بدون وعي؟ قلت له دازك راهب. همام طليقك؟ لا اي طليقي، جاوب على سؤالي. همام لا بالله العظيم لا دازني راهب ولا غير راهب، ومو انا انزل لهيج مستوى. يمكن انتي ما تعرفيني، راح اقلج منو انا. اسمي همام علي، من اهل العمارة، ابوي شيخ عشيرة، معروفين وان سمعتنا وصيتنا. انا الكبير بين اخوتي، وتركت اخر سنتين بالكلية لاسباب ما اريد اذكرها. تركت 4 سنوات ورجعت. لا أستاذ همام، كل اللي تقوله ما يهمني، لأن كنت أقول ببالي شي عبالي هو السبب اللي خلاك تتجاوز حدودك وياي. قاطع كلامي همام، يعني إذا أنصحك أكون متجاوز حدودي؟ ترى أنتي فاهمتني غلط، وأنا جاي أنتقدك لمصلحتك. اسمعيني،
زين خلي أقلك كم حجاية. خليهن تفجير بإذنك دائما. المرأة المطلقة خاصة عندنا إحنا العراقيين بعض أصحاب النفوس الضعيفة يعتبرها عليها علامة استفهام، وراح أحجيها إلك بالعلامة بنظرة. إذا مرة مطلقة معناها يحاول يستغلها على أبو لو زين ما طلق. ثبات مضايف ودواوين، وأعرف الوادم كل الزين. أعرف بنادم وأدرسه بدون ما يفتح حلقة، وأعرف الزين من الشين، وأعرف الصاحب الوجه من الوجهين. لذاك نصيحتك لأن من يشوفون لبسك راح تثبت لهم الكلام على روحك. هسه يقولون شوف لبسها هل يجذب النظر 100%. هي متقصدة تلبس هيج، ومن حكيت وياك بهذا الأسلوب تعمدت لأن بدت تعيدين النظر باتقاء ملابسك وانتي مبين ناس تحب. لا أشكرك أستاذ همام على نصيحتك، وهسه أذني تصبح على خير. بدون ولا كلمة دز لي لايك، تركته وطلعت من المحادثة. صح أنا بالفترة الأخيرة لبسي ضيق وما أعرف جاي يصير وياي شنو أريده بالضبط، ما جاي أعرف. ثاني يوم داومت لبست النوار السوداء الطويلة مو كلش ضيقة بها عبر شوية، والقميص الوردي فوقاي، جاكيت أسود. بس ما انتبهت أول محاضرة طلعت صار قدام بوالي ابتسم دنقت، رفع ايده سوالي حركة بمعنى جيد. أنا مو غيرت لبسي لين يهمني رأيه همام. لا بس حسيت كلامه صحيح، اكو شي بيه غلط لازم أصححه. محتاج أحد يقلي اقعدي يابا، ذني أغلاطك 1 2 3 حطيهن قدامك وخليتك على بداية الطريق وانتي كملي الباقي. بس ما بدأت هذا الشخص يكون رجال، خاصة همام، لين من البداية خلصناها عرك ومشاكل ومخازن. ردت ساندرا منين أجيبها راحت بعد. بالليل ردت أنام اجتني رسالة خلت قلبي يرتعد. ارتبكت وجسمي رجف بمجرد ما شفت اسم صاحب الرسالة. راهب إن شاء الله وتكونين مرتاحة بدوني. لا جاوبت أكثر ما متصور. راهب متأكدة. لا جريت نفس طالع من روحي. بدت أثبت له صار من الماضي وأنه ما عدت لا ضعيفة. صرت أدعي طبتك من حياتي وما عاد إلك وجود. راهب اسمي منقوش بداخلك، مستحيل تقدرين تمسحين الأثره. لارا جمعت الدموع بعيني بس مسحتهن ينزلن، ودزيت له قلبي كله شلحته وشمرته لأن اسمك بيه عايشة بدون قلب بالفضل إلك. راهب مريض بدونك. لارا سكتت. راهب الله شاهد حتى نوم ما نايم أحسد اللي ينام بالليل فرقاج هد حيلي. لارا ما عدت راهب القديم، أنا ميت على قيد الحياة. لا بس أنا أقوى منك لدرجة قدرت أوقف على رجلي من الجيد. بعد طعنتك الأخيرة تركتك وصرت ماضي وراي أتجاوزه. بعد ما آخذ من عمري كلمة وحدة منك تريحني، كلمة كفيلة تردني روح الميتة بدونك. بس كوني أريدك قولي أريدك، والله مستحيل أسوي أشياء ما تخطر على بالك. لا ابتسمت باستهزاء قلت له ما سويتن قبل ما كنت يمك راهب كنت أعمى وهسه فتحت وتندمت. لا ما يفيد الندم بعد، لأن طلعتك من قلبي وحياتي. رجاء أنا إنساني وخليني أكمل حياتي بدونك، بدون ما أشوف لو أسمع صوتك يكفي خسرته بسببك. راهب بعدك تحبيني لو تنكرين. لا بدت يقطع الأمل. قلت له رب خلقك خلق غيرك، الدنيا ما تدور حول راهب وبس. راهب هيجي صار الحكي. اسمعيني زين خاف عبالك رجعتي حبة ورجعتي للدوام. خلي أحكي لك هالكلام للأخير. ما لعوفك الغيري عندك قتلك وقتل روحي وارحم بهواي. دائما خلي هالشي ببالك. قسما بمحمد والكائنات مجرد تفكرين بواحد ثاني أحرقك وما يعرف لي جفن، فاهمة؟